البنات، هذه السميده، هانتوما السميده ديال القمح، المزينات. المهم هنا راني غربلتها في الاول. فاش تجيبوها من الطاحونه كتغربلوها بالغربال ديال السلك اولا غربال النيلو. هذه هي الغبرة اللي طاحت منها، ضروري ما تغربل. هنا هذه هي الجلويجه اللي كنحيدو في الغربال من الفوق، هذيك النخيخيله، ولكن ما غاديش نبقاو نقرص بها الخبز، صحيه. المهم هذه هي السميده ديالي، هما اللي غربلت، ها هي صحية وزوينه، ها شي حاجة طبيعيه. كتعجبني السميده انايا تكون هكا ديال القمح، كتعجبني شي ديك السميده المكسكسه اصلا ديال الفورصة البنات. المهم.